سلام خواتي خواتاتي، نهار جديد وفيديو جديد. هنايا عاد فقت من النعاس ومع البرد اخوتي كاع ما سخيت بالمانطة، ولكني مع القراية والامتحانات ضروري خاصني نوض. وهنا كما كتشوفوا بحركة واحدة بدلت حوايجي، ودابا غادي ندوز نمشط شعري، وخليكم مع الفيديو ما تمشيو فين. انا غادي نهز المحفظة ديالي ونقرا الدعاء باش ربي يسر لي اموري. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هنا خوتي نمشي للمدرسة، خليكم معانا ما تمشيو فين. ايوا هان حباباتي جيت من المدرسة، نبدل حوايجي وندخل نشوف شنو كدير ميمي في الكوزينة. غادي دير لينا كسيكس البنات. وهنا بواحد الحركة سحرية غادي نقيو الخضرة كاملة. هانتوما شوفوا، ونقطعو هاد الخضرة حتى هي بطريقة سحرية. هانتوما شوفوا البنات، هنا درنا الدجاج ودرنا له العطرية، وميم كتكسكس كسيكسو. انا كنحماق على كسيكسو البنات، خاصنا ضروري كل جمعة نديروه، الا ما دارتوش لينا ميمة غادي نحماق. دابا غادي نردو كسيكسو ديالنا يتفور. ها هو البنات، بحركة سحرية دغيا وجد. دابا غادي ندوق كسيكسو كيجا واعر البنات، الله يعطيك ميمة الصحة. دابا غادي ناكل هاد القصيرية كاملة، خليكم معانا تنوريكم كاسكروت ديالنا. شكرا بزاف على التعليق ديالكم وكنبغيكم بزاف. ها انا حطيت كاسكروت ديالنا، غير قبلوا علينا البنات. هنايا كيسالي الفيديو ديال اليوم، ما تنساوش ديروا like وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد. نتوما الاولين كنبغيوكم كاملين، واللي دار لي abonner بغيت ربي يعطيه قصر في الجنه.